السلام عليكم، واش راكم خاوتي؟ لاباس بخير؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير مع الحجر الصحي هذا، وان شاء الله ندعو ربي يرفع عنا الوباء هذا والبلاء هذا. بالنسبة لأسعار السيارات راها في المستوى نتاعها، يعني السيارات راها في ارتفاع، ما زالها في ارتفاع، ما كانش هبوط الأسعار حتى ولو رجع. العالم كله يعرف تراجع في أسعار السيارات وانهيار وركود اقتصادي إلى آخره، لكن أسعار السيارات في الجزائر نفسها لم تتغير الأسعار. اليوم راني جبت لكم بعض أسعار السيارات التي لا يتجاوز سعرها 125 مليون 130 مليون. السيارات ما شاء الله، عندنا سيارات ألتو، عندنا بيكانتو، عندنا سيارات راح نطرقوا عليها في الفيديو، إن شاء الله تعجبكم. وأتمنى منكم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ومتابعتنا وجمل الفيديو، وشكرا. عندنا خاوتي هذه سيارة كونغو سنة 2006، سيارة ما شاء الله نظيفة، ما فيهاش بانتورة، ما فيهاش المعاود، محرك 1.9 لاتوت، ماشية 270 ألف، مولاها راهو يقول كلش مارش. طولو 105 مليون، والبيوع مش بعيد، رقم مولاها راه في الصورة، السيارة راه في ميلان. عندنا خاوتي هذه سيارة ألتو سنة 2011، سوداء اللون، فيها فوال، ماشية 253 ألف، عطاولو 53 مليون، رقم مولاها راهو في الصورة، اللي مهتم يتصل به. عندنا خاوتي هذه السيارة رونو سيمبل سنة 2016، ماشية 162 ألف، صبيغة ما فيهاش، المعاود ما فيهاش، فيها فروة راهو باين في الصورة، السعر راهي ب134 مليون، السيارة راها متواجدة في تبسة، رقم الهاتف نتاع مولاها راهو في الصورة. عندنا خاوتي هذه سيارة شيفرولي افيو سنة 2007، ايسونس، غاز، لاتوت، ما فيهاش صبيغة، ما فيهاش المعاود، فيها شوية فروة خفيف، عطاولو 95 مليون، رقم مولاها في الصورة. عندنا خاوتي هذه سيارة كيا بيكانتو سنة 2012، باز كريم، فيها ماسك افو وثلاث بيبان، ماشية 300 ألف، لاكسيدونتي ما فيهاش، موتور محطوط خاوتي، ماشي 140 ألف، راهو يقول مولاها سيسبونسي جديدة، عطاولو 84 مليون، رقم مولاها راهو في الصورة. عندنا خاوتي هذه سيارة يونداي اكسنت لونسيا سنة 2011، فيها المعاود كيما في التصاور، ماشية 253 ألف، مولاها راهو يقول كلشي يمشي، لاتوت، مولاها راهو يقول ماشي اكسيدونتي، عطاولو 93 مليون ونص، وهو طالب 95 مليون، رقم الهاتف هو في الصورة. عندنا خاوتي هذه السيارة تروسون ان لبوان 1.2 ايسونس، ماشية 158 ألف، سيارة ما شاء الله، مولاها راهو يقول 95 مليون نبيع. عندنا خاوتي هذه سيارة بيجو 207 سنة 2010، ماشية 292 ألف، لبوان 1.4 اش دي مازوت، فيها فروة صغيرة. عندنا خاوتي هذه سيارة بيجو 207 سنة 2010، ماشية 292 ألف، لبوان 1.4 اش دي. عندنا خاوتي هذه سيارة بيجو 207 سنة 2010، ماشية 292 ألف، لبوان 1.4 اش دي مازوت، فيها فروة صغيرة حذا الباب كيما اللال، وفيها بارشوك مبدل، السومة ما نطولوش خاوتي، رقم الهاتف هاو في الصورة، اللي مهتم يتصل بصاحب السيارة. عندنا خاوتي هذه سيارة بيجو 206 سنة 2001، سيارة متواجدة بسطيف، سيارة ما شاء الله، مولاها راهو يقول نتا زوالي، رقم مولاها في الصورة اللي حاب يتصل به،
ما طولوش خوتي. عندنا خوتي هذه سيارة 505 سنة 1985، سيارة ما شاء الله، فيها موتور لو 11، فيها النيميرو 12 ماشي مكيوس، مولاها راه يقول سيسبونسي لافون مليح الله يبارك، بنوات جدد، ما فيهاش الغاز، عطاو 26 والبيع ب30. رقم مولاها راه في الصورة. عندنا خوتي هذه السيارة ماريتي سنة 2003، سبيغا ما فيهاش المعود، ما فيهاش السومة، ما طولوش خوتي. عندنا خوتي هذه كليو 2 سنة 2002، إيسونس 1.2، فيها المعود فوال على النظافة، عطاو 41 مليون خوتي. مولاها راهو يقول البيع راهو قريب. عندنا خوتي هذه طويوطا ستارلايت سنة 1999، سيارة ما شاء الله، ما فيهاش البانتورا، مولاها راهو طالب 56 مليون، واللي حاب يبدل يبدل وهو يزيد. شكرا. عندنا خوتي هذه دايورا سارة، فيها موتور سيالو سنة 1990، سيسبونسي 7/10، عطاو 26 مليون، لبيعوه مش بعيد. عندنا خوتي هذه سيارة داسيا لونسيا سنة 2004، فيها موتور كليو كلاسيك مريفيزي 1.4، عطاولو 45 مليون، رقم مولاها في الصورة. عندنا هذه سيارة ماريتي سنة 2004، فيها حزام ماشي اكسيدونتي، مولاها راهو يقول سيارة ما شاء الله، نظيفة، الصالون نظيفة، سيسبونسي 9/10، السومة ما طولوش خوتي، رقم مولاها راه في الصورة، اللي مهتم يتصل بيه. عندنا